مرحبا، وصفتنا لليوم هي المدردرة اللي هي مصنوعة من الرز والعدس. طبعا هيدي الوصفة وصفة لبنانية من الوصفات الصحية واللذيذة جدا. بنصحكم تجربوا هيدي الطريقة، ما بتندموا أبدا. طبعا في كذا طريقة للمدردرة بس أنا هيدي طريقتي وسهل كتير للمبتدئين. طبعا نحنا بنقدم معها سلطة، أي نوع سلطة أنتو بتفضلوه. هلأ أول اشي أنا هون عندي كوب ونص من العدس اللي حجمه كبير. طبعا بدي يكون مغسليتهم وبدي صفيهم كتير منيح من المي. وهلأ بدنا نحطهم بالطنجرة وبدنا نغمرهم بالمي وبدي احطهم على النار، طبعا على نار متوسطة. بدنا نغطيهم وبدنا نتركهم لحتى يستووا. يعني نحنا بدنا نسلق العدس بس، وهون من بعد ما سلقنا العدس صاروا مثل ما شايفين بهيدا الشكل. هلأ بدي احطهم بالمصفاية وبدي صفيهم. وهون صفينا العدس مثل ما شايفين. هلأ أنا هون عندي حبتين أو 3 حبات من البصل مقطعين جوانح بهيدا الشكل. وطبعا نحنا هون بحاجة لملح و7 بهارات وكمون. يعني بدنا تقريبا ملعقة صغيرة من الملح، نص ملعقة صغيرة من الكمون، ونص ملعقة صغيرة من 7 بهارات. وهون عندي 3 أكواب من الرز البسمتي، طبعا نقعته بالمي لمدة نص ساعة. بدي ارجع صفيه كتير منيح من المي. وهون بطنجرة بدي احط شوي من الزيت وبدنا نقلي البصلة. وطبعا هون البصلة نحنا بدنا نزين فيها المدردرة، يعني بدنا نحطها على الوجه. وكمان هيدا الزيت يلي عم نقلي فيه البصلة بدنا نطبخ فيه وصفتنا. هلا مثل ما شايفين نحنا وعم نقلي البصلة بدنا نفك حبات البصل عن بعضهم بالملعقة مثل ما شايفين بهيدا الشكل. وبدي ضلني عم حرك فيها لحتى تاخد لون ذهبي جميل جدا وتصير عنا بهيدا الشكل. شوفوا اللون الحلو. طبعا ما بدنا اياها يتغير لونها كتير لحتى ما تمرمر. هلا بنشيلها ونحطها على جنب. وبنفس الزيت يلي قلينا فيه البصلة بدي احط العدس، وكمان بدنا نحط الرز. طبعا الرز مثل ما قلت لكم بده يكون منقوع لمدة نص ساعة، وبدنا نغسله كتير منيح وبدنا نصفيه كتير منيح من المي، ما بدنا نخلي فيه مي ابدا. بدنا نحرك على مهلنا لحتى ما يتخبص معنا العدس، لانه العدس هون مسلوق. هلا بدي اضيف عليهم الملح والكمون والسبع بهارات. وطبعا اذا بتحبوا الحار فيكم تضيفوا، يعني هذا شيء اختياري. هلا بنحركهم مثل ما شايفين شوي وبدنا نضيف المي. ولكل كوب من الرز نحنا بحاجة لكوبين من المي. طبعا المي هون اذا بنحطها بتكون سخنة بيكون افضل. يعني نحنا حاطين 3 اكواب من الرز بدهم 6 اكواب من المي. وهلأ بدي اتركهم لحتى يبلشوا يغلوا. طبعا نحنا هون بدنا ندوق الملح اذا بدها ملح او بهار. شوفوا هون من بعد ما غليت المي عنا بدي غطيهم وبدي وطي النار على الاخير لحتى تنشف المي ويستوي عنا الرز. شوفوا كيف طالع عنا. هيدي هي وصفتنا مثل ما شايفين المدردرة. طبعا نحنا بس بدنا نسكبها، بدنا نحط على كل صحن من البصل يلي قليناه. وهيدي هي المدردرة. طريقتها مثل ما شفتوا كتير سهلة وكتير بسيطة. وطبعا بتقدموا مع اي نوع من السلطة، يعني النوع السلطة اللي انتو بتحبوه بيتقدم معه. وهيدي هي وصفتنا لليوم، ان شاء الله تكونوا حبيتوها. وصحتين.